يصرخون الله أكبر بعد كل رصاصة. يقاتلون على الخطوط الأولى في أوكرانيا. منحتهم كييف الجنسية منذ سنوات. يتمترسون لقتال عدوهم الأول والأخير روسيا. كتيبة قاتلت موسكو لعقدين من الزمن، وعند الهزيمة هربت خارج الحدود لتقاتلها من جديد. قديروف مطلوب لها ومقاتلوه صيد ثمين جدا. مسلمون يريدون النصر لأوكرانيا. كتيبة الشيخ منصور. شيشان يكرهون الروس وقديروف. ما إن انطلق الغزو الروسي على أوكرانيا في فبراير الماضي حتى انهال المقاتلون من عدة دول لدعم الطرفين، لكن من قدموا لدعم أوكرانيا كان الضوء مسلطا عليهم بشكل أكبر، فأغلب تلك الكتائب أتت من خلفية دينية أو عرقية، وكلهم يحملون العداء لروسيا ورئيسها فلاديمير بوتين. من بين تلك الكتائب التي كثر الحديث عنها كانت كتيبة الشيخ منصور الشيشانية، والذين لمع اسمهم بعدما استعان بوتين بالمقاتلين الشيشان الذين أمروا من رئيسهم رمضان قديروف بالتحرك نحو أوكرانيا، وذلك لدعم موسكو في حربها القومية. فكيف تحارب كتيبة شيشانية ضد بوتين وقديروف وتريد نصرة أوكرانيا؟ في ظهور وصف بالمفاجئ، نشرت أحد الحسابات التابعة لوزارة الدفاع الأوكرانية فيديو يظهر أحد المقاتلين وهو يحمل قاذف RPG على كتفه ويصرخ من على أطراف العاصمة كييف بالتكبير بعدما أطلق القذيفة. اتضح بعدها أن المقاتل يتبع لكتيبة الشيخ منصور، والذين تعود قصتهم لسنوات طويلة، وتحديداً من أرضهم الأصلية. في الواقع هم مقاتلون شيشان سبق وأن قاتلوا الروس في بلادهم، وذلك خلال الحرب الشيشانية الثانية، والتي في النهاية انتهت لصالح الروس وحلفائهم من الشيشان، إذ أسدل الستار عن الحرب عام 2009 بوصول حكم قديروف للبلاد بدعم روسيا، وحينها كان على آلاف المقاتلين الشيشان من بقية الكتائب التي لم تتبع لقديروف مغادرة البلاد، وكانت وجهتهم الدول الأوروبية القريبة مثل أوكرانيا وبولندا وتركيا ومناطق أخرى من العالم تمكنوا من الوصول إليها. لكن ذاك التهجير لم يمنعهم من قتال الروس مرة أخرى، ومعهم حكومة رمضان قديروف التي تدين بالولاء لموسكو. وفي عام 2015 ظهر اسم الكتيبة الشيشانية على الساحة الأوكرانية إبان الغزو الروسي لشبه جزيرة القرم، ثم دعمها الحركات الانفصالية في أوكرانيا والتي حاولت السيطرة على مناطق عدة شرق البلاد. الكتيبة كانت واحدة من بين 3 كتائب مسلمة في أوكرانيا، قاتلت جنبا إلى جنب مع الجيش الأوكراني لما يقارب العامين، فيما عرف حينها بكتائب المتطوعين الأوكرانية. ومثلها مثل بقية الكتائب تم دمجهم بالجيش الرسمي ومنح مقاتليها الجنسية الأوكرانية تقديرا لجهودهم في صد الانفصاليين ومنع سقوط العديد من المناطق. وقد استلهم مقاتل الكتيبة اسم كتيبتهم من الإمام منصور الشيشاني، وهو شيخ من قادة المقاومة الشيشانية في القرن 18، إذ قاد المقاومة ضد الإمبراطورة الروسية كاترين العظيمة، وتمكن على مدار 6 سنوات من إلحاق خسائر كبيرة بالجيش الروسي، مستعينا حينها بدعم الدولة العثمانية، حتى وقع بيد الروس عام 1791 في مدينة أنابا، وقد أودع بعدها بسجن شليسلبورغ الروسي حتى قتل فيه بعدما قتل الجندي المسؤول عنه. ظهور الكتيبة في السابق كان مقتصرا على أوكرانيا، أما اليوم فباتت الأضواء عليها بشكل أكبر، خصوصا مع استمرار الحرب وتوسعها. ولعل أكثر ما أثار الجدل حولها هو قتالها بجانب كتائب توصف بالنازية والمتطرفة ضد الإسلام. ويبرر قائد الكتيبة الشيشانية مسلم تشيبرلوف أن كتيبته تقاتل بجانب كل من كتيبة القطاع الأيمن وكتيبة آزوف التي تتهم بالنازية، ومع ذلك يؤكد أنهم يشتركون معا في القتال وتوجد صداقات فيما بينهم.
كما أنهم لا يدخلون بأي جدال حول الدين أو العرق، موضحاً أن عدوهم واحد وهذا ما يجمعهم. حتى اليوم لا توجد أرقام رسمية لتلك الكتيبة أو حتى بقية الكتائب المسلمة التي تقاتل في أوكرانيا، إلا أن صحف غربية تقدر أعدادهم بالمئات، وتقول أنهم يسعون بشكل رئيسي لقتال جنود رمضان قديروف، إذ يتحركون للجبهات التي يتواجدون بها، وذلك بدافع الثأر من تهجيرهم قبل سنوات من الشيشان. وأنت برأيك، هل تشكل تلك الكتائب نقطة قوة لأوكرانيا أم أنها تقاتل لدوافعها الشخصية لا أكثر؟